العفسة هذه فهمتها retard. جهلت، نكذب عليكم، جهلت، ما امنتش، بكيت، نضريت، خلصت عليا في chambre وحدي، خلصت عليا عند les psychologues كي المهبوله، خلصت عليا نقطع في شعري، نقطع في حوايجي، ندير les crises، البكا كل يوم. اللي عشتو انا ماشي ساهل، وكيما نقول لك ضري غير ربي سبحانه اللي عالم به. حتى الدواوات وشغل يكالميو برك، mais ماشي اللي زعما يخليوك تنسى ولا. en tout cas الحمد لله، مانيش جاية هنا باش نشكي لكم، mais باش نطمنكم وباش نقول لكم الحمد لله انا انسانه مؤمنه، وعلى بالي بلي ربي سبحانه مادام ابتلاني بهذا الشيء هذا على باله القوة تاعي. et puis صح ربي سبحانه عطاني القوه، وخطرات نقول بالك بالدعاء تاعكم اللي ربي جبر بخاطري وليت نقدر نوض، نقدر نوقف على رجليا، نقدر la seule.